حي هادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا حضار فهو عبادي يوم المعادي يوم المعاني نبينا طه المختار على العرش يرق الجميل وكلمه المولى الجليل على العرش حي هادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا حضار فهو عبادي يوم المعادي نبينا طه المختار حي هادي. Boleh minta tepuk tangannya untuk esbeye, terima kasih.